حضرتك طلعت هيك شهادة حقيقية؟ لا يا معلم، بتعرف نحن بهالبلد كل شيء بالواسطة بصير. يا الله على هدول الشحارين، كل ما يشوف واحد معه مصاري بيهجموا عليه. اما والله ما معي فراطة، خلص بعدين. خلص عمو ما عندي فراطة، خلص روح هلا. خلص معي نص الحرامية هدول. لا اله الا الله. يا الله. يعني خرجك مشان تتعلموا. عمو والله أنا ماني شحاد، بس والله عجزانة جيت لأعطيك إياه، تفضل. تفضل عمو. لا عمو أنا ما بدي مصاري، بس لا بقى تظلم الناس. ما بصير، لا خدها، أنا ظلمتك أنا. يا عمو أنا ما بدي مصاري، بس سوريا ربتنا منيح. وطفل فقير طواه الأسى ينام وفي مقلتيه الضجر، سنمسح عن كل جرح دماء.